بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم يا أهل الود، وأسعد الله مساءكم. عندما ينام المرء، والنوم مهم جدا، فإنه يسلم نفسه لله سبحانه وتعالى. هو ما لا يدري ما الذي يجري أثناء النوم، في عالم آخر هو. ثم الدماغ تسيطر على الإنسان أثناء النوم، مناطق مختلفة بالدماغ. أحد الوظائف المهمة المحافظة على، يعني أحدها، ليست كلها، أحدها المحافظة على التنفس. الناس تنام وتتنفس أثناء الليل، ربما يحدث عند الإنسان توقف للتنفس لثواني، وهذا شيء يعني إذا كان ضمن حدود معقولة ليس خطرا. ولكن عندما يصبح توقف التنفس طويلا، فهذا فيه خطر أصبح على الإنسان، لأنه لم يعد هناك أكسجين يدخل، مما يسبب أضرار للقلب، للدماغ، كل الأعضاء. سبحان الله، الله سبحانه وتعالى بآلية معينة خلقها في جسم الإنسان، في دماغه. الإنسان يستيقظ، يحس نفسه أنه يريد أن يذهب إلى الحمام. هو حقيقة ليس هو السبب في إيقاظه، إنما الدماغ أيقظه بقدرة الله سبحانه وتعالى حتى لا يختنق، لأنه هو كان مختنق، التنفس توقف. توقف التنفس أثناء الليل، أو ما يسمى بال OSAS، هذا له أسباب، منها يكون مركزي، يعني في الدماغ. سبب الدماغ يعني ما بقى يعطي إعازة التنفس، أو سببه الأكثر هو سببه انسدادي. يعني شلون؟ يعني واحد لوزاته كبار بالليل عم يسكروا مجرى التنفس، أو هو بيشخر. هي المشكلة وين؟ إذا كان واحد صحته منيحة وبينام على ظهره، شو اللي بيصير؟ وقت بده ينام بالليل ترتخي العضلات، فبيرتخي الحنك تبعه، حنك هذا، فبيرجع اللسان لورا، كلها هي بترجع لورا، فبتسد الطريق تبع التنفس. يعني بتسده سد كامل، يعني بقى إذا واحد ياخذ تنفس، بجوز اللي نايم حده يحس فيه انه طلع صوت، انه ما قدر يتنفس، بعدين بيفيق هو، انه اذا ما فاق بيموت يعني. اما الله هو بايدينا الله سبحانه وتعالى. واللي بيشخروا هدلون يعني بيزعجوا الطرف الاخر، خصوصا هذا وقت بده يصير توقف تنفس بالليل، بيطلع صوت الواحد، فاللي جنبه بفز، بيخاف عليه، بفيقه. منيح اللي بفيقه، يعني انه هو مثل ما قلت لكم التنفس تبعه توقف. فيا إخوتي، هذه يعني كثير منكم يعني ربما يعاني منها. أنا نصائحي لكم: أول شيء الابتعاد عن التدخين، هذا مهم جدا. ثاني شيء محاولة تخفيف الوزن، لأنه تكون الوزن الزائد، رقبته الواحد قصيرة، كل ما بتزداد هذا نسبة هذا الأمر. الأمر الثالث: لا تنام على ظهرك، النوم على الجنب أحسن من جميع النواحي. انه متى ما نمت على ظهرك صار هي اسهل انها تنزل لتحت لورا. اذا بدك تحل هي المشكله كمان، ممكن نجيب طابة تنس قاسية، بتحطها بالبيجامه تبعك من ورا بحلقه هيك، يعني بمطاطه، بحيث انه هي بتجي بنص ظهرك. لما بدك تيجي تقلب على ظهرك بتشكك هي بظهرك، بتخليك ترجع على الجنب، لانه بتضايقك، ما بتقدر تنام والطابة شاكه بظهرك، هي الطابة القاسية. هلا في شيء اخر انا بس حبيتكم ورجيكم اياه، هي الواحد بده يشتريها، الواحد مو ضروري كمان يشتريها، اذا بده بتجيب لزق طبي خفيف ناعم غير مؤذي، بتلزق شفافك على بعض انت ونايم، بتضل نايم انت وشفافك ملزقين ببعض. اذا بتحب تستخدم اخر، ممكن يجيب مثل هي، شايفينها هي، يعني باند بيقولوا له باللغه السويديه، بالعربي ما بعرف شو اسمها، يعني نوع من انواع الشاط الصغير مطاطي، بيحطها الواحد هيك. شوفوا اخوتي، بيحطها الواحد هيك وبيثبتها، هو نايم بس بده ينام، بيحطها هيك وبيشدها، هي مطاطية، وإلى هذا
يعني بصير صعوبة انه يفتح التم ونايم الواحد. فبتمسكك انت بالصبح، اول شيء ما بقى تشخر، ما بقى تشخر من حلقك الا اذا كان واحد بدخن وهون عنده شغلات تانية بالانف. تاني شيء ما بعد ترجع هي لورا، بتنام نوم احسن، ما بتزعج زوجتك او انت تزعج زوجك بهذا الصوت اللي بيطلع بفيقه بالليل. واحيانا واحد بينسى حاله انه فاق بس هو بيكون فاق. بعدين بتنام انت، ما في داعي تطلع على الحمام 4 مرات بالليل تنزع عليك النومه تبعك كلياتها. بيشتريها الواحد موجوده او بيصنعها هو لحاله، يعني بيستخدمها. حل هذا إلكم يعني، انه في كثير ناس تعاني من مشاكل الشخير وبحس حاله ثاني يوم تعبان. يلي ما بياخذ هي بتاثر على كثير شغلات، توقف تنفس اثناء الليل بيأثر. اول شيء الواحد بيكون تعبان طول النهار وما له قدران وبينام بسرعه، تلاقيه قاعد. ليش؟ انه ما نام بالليل. ممكن تاثر على حتى سياقه السيارات يعني. ثاني شيء ذاكرته بلش تتعب. ثالث شيء القلب بصير بيضعف كثير، بيتعب مع الزمن. بعدين شو بصير؟ بيزداد وزنه الواحد، ما يعني عم حكيكم جد. بعدين بصير معه ضغط، ممكن يصير عنده سكر ايضا بسبب زياده الوزن. يعني كل ما له اموره بتتراجع. ليش؟ لانه الاعضاء عم تلاقى صدمات لما بينقصها الاكسجين. اللي عنده مشاكل كثير من هي هون بالسويد او في اي بلد ممكن يروح يساوي تسجيل تنفس اثناء الليل. تسجيل تنفس اثناء الليل بيعطوك جهاز، الجهاز الممتاز اللي بيستخدموه بالسويد صناعة إسرائيل، سبحان الله عندهم تطور تقني. بيحطوا إصبعته هيك الواحد هون بإصبعته، في وحدة هون بيحطها على صدره، وهي بتقيسله النبض تبعه، بتقيسله الأكسجين تبعه، بتقيسله كيف عم يتقلب أثناء الليل، بتقيسله قديش صار معه انقطاع بالتنفس، بتسجل كل شيء إلكترونيا. وتروح أنت على المركز اللي بيفحص المختبر، بيطلع لك المعلومات كلياتها، بشوف قديش عندك. فساعتها بيحدد اذا شو العلاج تبعك. في ناس بيعملوا عمليه اذا كان شغلتها واقفه هون بالحلق، لوزات او كذا. في ناس بيعطوها بيت شينه بيسموها، يعني بحطها بين اسنانه طول الليل. هي بس غاليه، غاليه كثير بالسويد. وبعدين الناس تانيين بيعطوها جهاز، هذا الجهاز بيحطه الواحد وهو نايم. هذا الجهاز بيراقب التنفس تبعك، بس يصير في نقص بيعطيك هواء مشان يفتح لك الطرق التنفسية طول الليل حتى يحميك من هذه. يعني معلومات بسيطة، هي ليست معلومات الأطباء، للناس اللي أحب أهل الولد. يعني أهل الولد ناس يعني شرواي بالخير. الله يجزيكم الخير ويبارك لنا فيكم ويشفيكم جميعا يا رب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.